السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح أعمل معاكم اليوم كيكة الطبقات الاقتصادية. راح أجيب 4 بيضات وأخلطهم وأنزل عليهم معلقتين فانيلا، كوب ونص سكر، 3/4 الكوب زيت، كوب حليب سائل، أخلطهم. راح أجيب 2 كوب طحين ومعلقة بيكنج باودر وأنزله على الخليط بالتدريج وأخلطهم. راح أقسم الخليط لأربع أقسام، قسمين راح أحط عليهم كاكاو وأخلطهم، قسمين نفس الخليط مثل هيك. راح أجيب قالب وأدهنه زبدة وأنزل أول خليط الكاكاو وأدخله على الفرن لمدة 7 دقايق على درجة حرارة 170. هلأ طلعت مع الكيكة، راح أنزل الطبقة الثانية تحت الشواي وراح أكمل باقي الخليط على الشواي لمدة 7 دقايق. هلأ طلعت مع الكيكة هيك. راح أعمل خليط اللي راح أحطه على الكيكة: معلقتين كاكاو، معلقتين نشا، 4 معالق سكر، باكيت كريم كراميل، بحركهم على البارد، بعدين بحطهم على الغاز وبحركهم. بس يكثف الخليط بجيب معلقة زبدة وبخلطهم. هلأ صار معي الخليط هيك، بنزله على الكيكة وبدخله على التلاجة لمدة ساعتين. طلع معي مثل هيك. هلأ بقطع الكيكة مربعات. شوفوا كيف طلعت الطبقات ما أجملهم. هلأ بدوب شوكولاتة في الميكرويف وبزين فيها الكيكة. شوفوا ما أجملها، شوفوا ما أجمل الطبقات الكيكة كيف طلعت. عن جد منظرها كتير بشهي وطعمها كتير طيب. بتمنى تشاركوني على قناتي اليوتيوب خولة كيتشن وتشاركوني تعليقاتكم. ريتو ألف صحة وعافية.